ونشوفوا ال pompe كي غتطلع. الدراري، دوك التمارين ديال جر ليا الكابل هكا، قولي لهم hi. Hi. شخوديات الشخوديات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. ال vlog ديال اليوم غيكون simple، غنمشيو غنترينو واحد الحصة اليوم تكون شخداويه ديال الظهر بطبيعة الحال، وغنوريكم كيفاش قدرت انني نحول الظهر ديالي من هكا الى هكا بدا ديال 3 شهور. donc خليكم معنا، نمشيو نقضيو الاغراض ديالنا ونخليكم في واحد ال cinématique. يلا دابا نمشيو بعدا la salle، نضربوا واحد القهوة بعدا، نحلو بها العوينات، عاد غادي نمشيو la salle. من بعد ما سخنا مزيان غندوزو ال working set الاولى ديالنا. كتبان لي هاد la machine كتبان لي خفيفة بزاف، فهمتي؟ يلاه لا ال série الثالثة تقريبا، بقاو لي شي اربعة باش نكملها كاملة. donc working set الاولانية نحاولو نشوفو شحال نضربو فيها ونهزو ال max ديك الساعه. الساق easy، ثلاثة، لا الله وحش، صح، لا لا ما خدامش. المهم دابا غندوزو ال voice over باش نقدر نشرح لكم مزيان. من وراء ال pull down خدمنا ال rowing ب la barre. donc هاد التمرين هذا كيتعتبر من افضل التمارين ديال الظهر. الا باغي ديك ال thickness، ديك العموريه في الظهر ديال الحديد، خدم ليا ال rowing ب la barre. التمارين الاساسي من نهار بديت كنخدمو وبديت كنحقق فيه داك المبدا ديال التدرج اللي هو ال progressive overload، لاحظت واحد الفرق اللي خيالي في الظهر ديالي، حيت راه ما يمكنش، راه بحال كتقول باغي تطلع الفخاد بلا squat، راه impossible. donc الدراري، حاولوا تدخلوا هاد l'exercice في ال programme ديالكم وغتشوفوا نتائج اللي واعرة بزاف، ثقوا بيا. من ورا غندوز هاد la machine ديال ال pull down اللي غنخدموا فيها lats. الصراحة هاد la machine زوينه، ماشي بحال ال pull down normal، حيت ال mouvement ديالها غادي مع الالياف العضلية ديال الظهر 100%، حاجة اللي كتخليك انك كتحس بال lats ديالك مزيان. هاد la machine هادي الصراحة زوينه، كون كانت كتكون في les salles كاملين غتكون حاجة واعرة. تقدر تعوضها بالكابل بطبيعة الحال، ولكن الصراحة ال machine كتبقى هي الاصل والباقي تقليد. عاد التمرين الثالث هو cable row wide grip، يعني القبضة واسعة. هاد التمرين هذا كنخدموا به الوسط ديال الظهر. كما عارفين، وقت ما كانت الشدة واسعة فكنخدموا الوسط ديال الظهر. في كاع التمارين ديالي، الا رديتوا البال، كنحاول ندير الحركة السلبية بشوية عليا والحركة الايجابية كنجرها بجد، ولكن ديما كنسكويزي واحد جوج ثواني كنرخي هكا باش هكا كنحط stress على العضلة اطول مده ممكن. وهنا سالينا مع الظهر ودابا غندوزو les biceps. هاد التمرين هذا ديال الكرسي incliné وكتخدم فيه les biceps، كيعتبر من افضل التمارين ديال، والتركيز يكون على ال long head. هو ال biceps كامل كتخدم، لكن التركيز كيكون اكثر على ال long head واحد شويه. وغنديرو فيه خمسة ديال السيريات من 8 حتى 12، حيت ال biceps غنديرو فيه exercice واحد صافي. شوف شوف شحال ديال ال matériel، شوف غادي يحسن عوان دوك اللي خدامين هنا في هاد الجميع ديال هادشي. حنا بوفيتو ومدابزين مع بنادم، ما حسب خاصهم يجمع. صراحة التمارين اللي وريتكم في هذا الفيديو التمارين اللي خلاو الظهر ديالي transforma واحد transformation اللي خطيرة. كنا حنا غنعريو ونشوفوا ال pompe كي غتطلع. هادو هما التمارين اساسية الدراري، دوك التمارين ديال جر ليا الكابل هكا وكل يد بوحدها، وهذا داكشي ديال ال isolation زوين، ولكن ماشي شي واحد اللي مبتدئ. كنتي مبتدئ دير التمارين الاساسيه: ال rowing، ال pull-ups، barre fixe، close grip، pull down close grip، لا تفض ولا شي بان انا ناضي، فهمتي؟ اما دوك التمارين ديال الزواق هكاك راه ما خدامينش هاد الدراري. وقتوا علينا الضوء، قطعوا علينا الضوء. دابا الاخوان سالينا l'entraînement ديالنا، عندنا هنا scoop ديال ال whey نشربوها نترولاكساو. ايوا هادشي ما كاين. زوين انك تمشي لشي بلاصة اللي فيها البشر بزاف ويجي عندك بنادم يقول لك فلان كذا راه كنتفرج فيك يقول لك، صراحة احساس زوين. واخا City Club بدل نحمش نتريني فيها، ماشي City Club، mais الناس اللي فيها شوية فيهم العياقه. دابا صحاب راسو غادي تريني في City Club، زعما راه شي حاجة الساعة راه والو. اي واحد جا عندي كنحبو وكنحماق عليه. وشوف الا شتيني في الواقع كنبان شوية sérieux، فهمتي، كنبان هكا، ولكن الا جيتي هضرتي معايا راه غتلقى عالم اخر، فهمتي. غتجي تهضر معايا غنضحك معاك كدا، اللعيبات الشعبيه. يجي يقول لي الشخوديه غنشدك غنعنقك ونبوسك ود الحبيب. الشخوديه حنا تنحبوا الشخوديه. هذا شاد القاعة هادي شنو نجمعكم كاملين الشخوديات. الناس اللي ما عارفينش راه انا كندير انستغرام قبل يوتيوب، donc ان شاء الله يوتيوب خصنا نحكموها، يوتيوب خصنا نحكموها، خصنا الشخوديه الشخوديه. صافي المهم حنا مريحين relax relax مع شي بعضين قبل ما نسميهم راه كاينين معانا، قولي لهم hi. Hi. المهم هذه هي الوجبة ديالنا، الروز والدجاج. صافي من l'entraînement كنحتاج جوج حوايج، protéines، carbs، finito. المهم الخوت وصلنا لنهاية ديال الفيديو ديالنا، هذا الجو الجميل. كان معكم فيديو خفيف ظريف، نشوفوا الفيديو الجاي. شخو ديال حكم العالم.